بسم الله الرحمن الرحيم. اخيرا الزمالك كسب بعد 7 8 ماتشات. يظهر ان الزمالك بيكسب الفرق الكبيره وما بيخسر من الفرق الصغيره. خسر من اسوان، خسر نقط كتير من فرق ضعيفه جدا، والنهارده بيكسب سموحه يعتبر من الفرق القويه. الكسب فيوتشر من الفرق القويه، وبقيه الفرق طبعا. وبعد الانتكاسه بتاعت بطوله افريقيا واول هزيمه، اول مباراه باول هزيمه، ده السنين اللي فاتت كنا بنتعادل اول مباراه واول هزيمه. فالمباراه اللي جايه للزمالك هتبقى صعبه جدا. اولا نبارك للزمالك على الفوز النهارده، فوز مستريح رغم ان الدقائق الاخيره ولا الشوط الثاني اللي الفريق ريح جامد. بعد 15 دقائق من الشوط الثاني في الدقيقه تحديدا 55 لعيبه الزمالك كانت بتلعب على الواقف، وكان ممكن سموحه لو جاب جون بدري يعمل مشكله، يعني حتى لو الكره بتاعت سموحه جت في العارضه كانت عملت مشكله. بس الزمالك لعب شوط اول رائع، قدر يحرز 3 اهداف واضاعت ضربه جزاء. ضربه جزاء من وحي الخيال، ابراهيم نور الدين هو الوحيد اللي شافها وراح للفار، باينه في الفار انها جايه في دماغ اللعيب بتاع سموحه. حسبها ضربه جزاء ودخل. زيزو ضيعها عشان ايه؟ مفيش جمايل علينا خالص، ان لا مثلا حظ له جمايل ولا حرام له جمايل. ضربه الجزاء صراحه مش ضربه جزاء. بس بعدها الزمالك صراحه عمل ماتش روعه، وتحركات من نيمار، تحركات في منتهى الخطوره، وقدر يعرض الكره في الجون الاول لشيكابالا، احراز هدف يعني هدف كويس جدا. شيكابالا لعبها برجله الشمال في الزاويه البعيده. بعد كده تتوالى الهجمات اللي ما كناش بنشوف هجمات كل شويه هجمه. الزمالك هدفين ورا بعض، ريح نفسه وريح الجماهير القليله جدا اللي عمرها ما حصلت للزمالك من سنتين. يعني العدد بتاع الزمالك ده ما حصلش من سنتين. ان الجمهور يروح بالعدد القليل ده ما حصلش. بس اهم حاجه ان الزمالك النهارده كسب عشان اللعيبه تستريح شويه، لان عندهم الماتش الجاي ماتش بالمعنى المفهوم كده، خروج المغلوب ما بينه وما بين المريخ السوداني اللي هيتلعب في ليبيا يوم الجمعه القادم. خروج المغلوب، الفريق اللي هيكسب في الفرقتين الفريق التاني هيخرج من البطوله والتاني يكمل لاخر المشوار. فنتمنى الماتش الجاي للزمالك نقفل صفحه سموحه ويبقى خدوا الثقه، ويروحوا بقى صفحه الماتش المرتقب ما بينهم وما بين المريخ السوداني. لازم يقاتلوا على كل كوره، ولازم كل كوره وما يلعبوش على الواقف، ولازم كل كوره يموتوا نفسهم فيها، والفرصه اللي بتيجي ما تتعوضش. يعني في الماتش الافريقي بالذات اللي جاي ده، الفرصه اللي هتيجي مش هتتعوض. اتمنى انهم يحققوا نتيجه ايجابيه وهي الفوز. التعادل مش في صالح لا المريخ السوداني ولا الزمالك، لان الماتش اللي بعده للزمالك في الترجي بره، والحوار بتاع كل سنه مش عايزينه ايه يتكرر، رغم ان احنا بدأناها في اول ماتش اسوأ من السنتين اللي فاتوا. بس نتمنى ان احنا نفوز. كل سنه بنروح نلعب الماتش التاني بنتعادل فيه وبنضيع فرص ما تضيعش. السنه اللي فاتت امام عاشور حطت الكره في العارضه ونزلت على الخط وطلعها الفريق السنغالي من قلب المرمى في اخر دقيقه، وتعادلنا وضيعنا. كل الفرق راحت كسبت الفريق السنغالي واحنا لا، فخرجنا من البطوله. فعايزين قتال الماتش الجاي، وعايزين عمرو السيسي ما يلعبش الماتش الجاي خالص ولا 5 دقايق. عمرو السيسي ده لو اول ما نزل في قلب الملعب، بص اللعيبه بتاعت سموحه تستلم تباصي، يجري على اللي بيباصي، يباصي للي جنبه بتاع سموحه، عمرو السيسي يجري عليه، بيقابل من بعيد كده، بيخاف يدخل من بعيد، ملوش اي تواجد. الشوط الثاني بعد نزول عمرو السيسي تحديدا الزمالك بيلعب 10 لعيبه. يعني انا بصيت على الشوط الثاني، بصيت عليه هو تحديدا في الماتش. اللعيب بيقابل، مفيش قطعه، مفيش انقضاض اللي كنا بنشوفه في طلائع الجيش، مفيش قطعه، مفيش اي حاجه. الزمالك كبير على لعيب زي ده. يعني لعيب زي ده بصراحه نزل، يعني بدل دونجا كان بيعمل مجهود وبيضغط وبيروح وبيشوط حتى لو بعيد عن المرمى، بس بيروح وبيقاتل. اللعيب ده بيقابل اللعيب بتاع سموحه بس، يعني يكاد يكون بيتفرج على الكوره بس، واما بياخد الكوره بتجيله بيبصيها للي جنبه بس. لعيب ناشئ في الزمالك يعملها ويجري. عامه ربنا يسترها. الماتش اللي جاي هو اللي انت تقدر تكمل فيه في البطولة افريقيا. غير كده لا، تكسب تكمل، تخسر هتخرج تعادل، الفرقتين خلاص هيضيعوا بعض، لان النتائج الاولى مش في صالح الفرقتين. نتمنى الزمالك يفوز الماتش الجاي باي وسيله، باي وسيله، وبروح قتاليه للعيبه، خاصه
زي الشوط الاول كده، نلعب زي الشوط الاول. اي كوره تيجي قدام المرمى يقاتلوا عليها، حاولوا يجيبوا جون ويكسبوا الماتش ده باي ثمن، لان الماتش ده اللي هيخليهم يكملوا. ما تنساش تعمل لايك وشير وتشترك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله.